السلام عليكم كويدات، لاباس عليكم؟ الصحيحة اختي الحداقه مع الصبيحيه. اختي الحداقه يا لاله، عرفت راسي غبرت عليكم والله الا عرفتي اش غنقول لكم. هذا الفيديو راه شي يومين 3 ايام يلاه درت ليه دابا المونتاج يا البنات. المهم قلت انا نشارك معكم واحد الروتين خفيف ظريف. كتقولوا لي رجاء ديما شاركي معنا les routines ديالك، اش كديري في دارك، هادي. المهم قلت انا الا قبلتوا عليا، المهم ما تنساوش اللايكات اختي، شجعيني اختي، شجعيني بواحد ال like، ما تخسري حتى شي حاجة، داك ال like غير واش كيطلع الفيديو صافي. ايوا هادشي اللي كاين البنات، قلت انا نشارك معكم واحد الروتين خفيف ظريف. المهم بزاف الحوايج غنشاركهم معكم اليوم، شي حاجة اللي زويونه. لقيتوني فطرت يحيى، المهم فطرنا وداك الشيء اللي قسم الله الحمد لله. جيت هنا قلت غندير لهم les pâtes غنديرها لهم بالكفته ديال بيبي. كتجي خطيرة. وكانت نيت انايا عرفتي شحال من حاجة تقادت ليا، عرفتي ولات الثلاجة كتصفر، ما نكذبش عليكم راكم عارفين. خلع الله وصافي الحمد لله. ايوا وقلت انا ندير لهم les pâtes، هذوك les pâtes البنات دوك الطوال. المهم شي حاجة اللي زويونه كتعجبني انا les pâtes. غير هي انا ما كنحملهمش بالليل حيت كي راكم عارفين les pâtes شوية ثقال صافي. هنايا كما كتشوفوا هنايا درت واحد بصيله حكيتها مزيان. دابا كل واحد والطريقة ديالو، انا غنوريكم غير الطريقة ديالي ديال les pâtes، كتجي خطيرة. وخديت كريمة الطبخ هذه ديما كناخذها، ديما كتخطانيش من الدار، هذه واعرة هاد الكريمة. انا غنوريها لكم، نقرب لكم هذا نقرب لكم الصورة باش تشوفوا الكريمة اللي كان نخدم بها. المهم انا درت شوية تاع الزيت في المقيله صافي، غندير ديك البصيله تقلى ليا مزيان، وندير فيها واحد شوية ديال البزار وشوية السكينجبير صافي. حاجة وحده، هاد الكريمة الطبخ بيضة راكم عارفين، ما ديروش في التوابل، ديروا هكا داك سميت عليه الخرقوم ولا شي حاجة، لان كتجي كيعطي واحد اللون ما كيعجبنيش انا بعدا ما كنديروش. كندير غير بزار وشوية تاع السكينجبير صافي، شوية زعيتره صافي، هادشي اللي كاين مليحة صافي. وكتشحري ديك البصيله صافي، وكنديروا شوية ديال الربيع، كنقطعو الربيع حتى هوايا صافي. وكنبدا ندير الكفتة ديالي، سواء كانت عندك الكفتة، سواء كانت عندك saucisse، سواء كان عندك اي حاجة، سواء كانت عندك صدر ديال الدجاج اللي كاين، فهمتوني؟ لان les pâtes تقدري كاع ما ديريش كاع لا دجاج لا dinde لا حتى شي حاجة، تقدري ديري les pâtes غير بوحديتها، تقدري يعني ديري المهم بزاف ديال الحوايج تقدري ديري بهم les pâtes، تقدري ديري غير صوص بوحديتو وديري به les pâtes عادي جدا. يعني الا ما كانش عندك، انا كنهضر لك الا ما كانش عندك اللحم، فهمتوني كيفاش؟ صافي. كنشحر بحال هكا ومن بعد كندير الكريمة ديالي، عرفتي خات راه كتعجبني بزاف. وماشي بالضرورة يكون عندكم الفروماج البنات، داك المحكوك داك ديال الموتزاريلا، انا كنخدم غير بالفروماج ديال الساندويتش هذاك المربع صافي. كندير واحد 5 ولا 4، ملي كندير الكريمة هي الاولى كنخليها طيب مزيان، عاد فاش كندير كي قلت لكم هذا الفرماج العادي ديال les sandwichs، دغيا كيذوب حتى هوايا وكيعطي واحد المذاق زوين. نتوما حاولوا ما تكثروش، حيت داك الفرماج ديال الساندويتش كيكون فيه واحد الملوحه، فهمتوني؟ غير ما تكثروش في الاول الملحة، فهمتوني كيفاش؟ وخلاص. لا كان عندك الشامبينيو حتى هو راه كيجي واعر حتى هو، انا ما كانش عندي اصلا، عندي داكشي اللي عندي في الدار قديت به. هاد الكريم الطبخ حتى هي راه كانت تقادات عليا ومشيت جبتها صافي. كما كتشوفوا هنا راه درت واحد هادو الفرماج العادي، انا ما حيتاش ما عنديش انايا ديال داك المحكوك ديال الموتزاريلا. المهم اي فرماج انا بعدا كندير هذا كيعجبني اصلا كيذوب، فهمتوني؟ مع السخونيه وداكشي كيذوب مع هذا كيجي خاطر وكيعطي واحد le goût زوين، كتجي واحد le goût زوين في هذا. وضروري من ديك الزعيطره كتنسم، فهمتوني البنات؟ كتنسم وصافي. وكديري المقارونيه، المهم سوا ديك الطويلة سوا ديك الصغيرة، ديك المجعبه صغيرة، سوا اي les pâtes، فهمتوني؟ كيجي هاد الصوص هاد اللي درت انايا ديال الكفتة كتجي في اي les pâtes، فهمتوني كيفاش؟ المهم صافي. وكنخليها طيب واحد شي شوية. هانتو هنا راه غنوريها لكم الكريم الطبخ هادي كناخذها تقريبا شي البنات شي 30 درهم يمكن على ما اظن، 30 درهم كناخذها من الهري البنات، من الهري. خديتها انا من الهري. وغنوريكم بزاف د الحوايج اقتصاديين. خديت الفرماج تا هو اقتصادي، هذاك ما كيخطانيش من الدار. خديت واحد شوكولا تا هو يا واعر، تا هو ما كيخطانيش من الدار. خديت واحد سميت عليه واحد اللاطه ديال الطون تا هو اقتصادي، دابا نوريه لكم. خديتهم من الهريه البنات، الصراحة شي حاجة اللي vraiment زوينة. والفرماج داير تقريبا شي 48 درهم، فيه كيلو تقريبا. صافي كما كتشوفوا هنايا غادي طابت ليا les pâtes. هانتوما غتشوفوها، انا كتعجبني ديك les pâtes طويلة، كتكون طويلة كتعجبني. صافي غادي نكبها كاملة في الطبسيل. صافي وغندوزو نتغداو، حيت ما عمرني تصوروا والله القسم ما عمرني درت les pâtes انا في الغدا. كنت موالفه كنديرها بالليل، ماشي بالليل يعني، كندير goûter وعشا، فهمتوني كيفاش؟ كنتعشاو شوية بكري، وقلت انا نديرها ليهم في الغدا، حتى الغدا تا هو زوين. المهم وجات صراحة لذيذة يا البنات، والله ما شهيتكم. اللي كتوحم تسمح ليا. ايوا هنا بغيت نوريكم هادو هما اللي كنشري انايا، كنشريهم اقتصاديين بحال هذا fromage blanc واعر. هانتوما الا بغيتو تصوروا تسكرينوه، خطير. عرفتي اللوغو ديالو بحال الشكل ديال الجبن، ولكن هو فروماج ولكن فيه واحد اللوغو بحال الجبن، فهمتوني؟ كيجي خطير ديال الدهنه البنات، ديريه مع الخبز هكا. وهذا حتى هو هذا شكلاط، عرفتي اش نقول لكم، النكهة ديالو خطيرة والله. عرفتي النكهة ديالو ديال البندق خطيرة. وهاد اللاطا كنت خديتها انا ديال المهم ديال الطون، واعرة واعرة واعرة، عرفتي تبارك الله عامرة. والله ما عقلت شحال خديتو من الهري هذا. قلت لكم فيه كيلو و700 غرام، كيلو و700 غرام. هانتوما راه مكتوب عليه طون، شتي. وهذا تبارك الله راه كيدي لك ويوفي، راه ما شاء الله. راه الا المهم شوفوا نتوما شحال كاينين في الدار، ولكن تبارك الله فيه ما يدار يعني، فهمتوني؟ يعني الناس اللي بغات شي حاجة اقتصادية، سواء الفرماج ولا الشكلاط للوليدات ولا هكا ولا الطون، حيت الطون راه كتستعمليه بزاف تاع الحوايج، les sandwichs تقدري ديريه حتى في هكا، حتى les pâtes راه كيدار فيه حتى هوايا، يعني بزاف ديال الحوايج. وصافي هادشي اللي كاين قلت نوريكم. وهنايا عندي هاد الروينه ديال هادي ما اصلا ما سستهاش، دغيا كتغبر ليا، كتعمر ليا كاملة. كان خاصني الماء ديال الدجاج، مشيت خديته من هذا من بيم، هو اللي كان خاصني مع تقاد عليا. وعرفتي وراكم عارفين الماء ديال الدجاج، هاد surtout هاد الزرق عرفتي كيخلي الدجاج كيبري ما نكذبش عليكم. هنا راه كندير واحد الكريمة كنت خديتها من اوريفلام واعرة، كنديرها تحت من عينيا حيتاش عندي مشكل كنسهر راكم عارفين، المهم على حساب الخدمة وداكشي، عرفتي كتولي عندي الكحوليه تحت من عينيا. وهنا راه وريت واحد البنت كتسولتني قالت يا رجاء اش كترشي في البيت، ملي كنت حطيت لكم فيديو ديال الروتين كنت كنرشو في البيت ديال يحيى ديال ولدي كنرشو، قالت لي يا رجاء قول لي شنو هو اللي كترش. هذا كنت خديته من اوريفلام، هذا الرشاش هذا المعطر ريحته حتى هي غزاله. المهم راه وريتو لك الا بديتي تسكرينيه وتاخديه. المهم انايا دزت مسحت الطاجيرات كاملين من الغبرة. هذا اصلا هذا البيت عندي انا كيهز ليا الغبرة، حيتاش جا البيت في وسط الضوايه، والضوايه كتدخل ليا الغبرة بزاف. كي قلت لكم هنايا الطاجيرات هي صراحة صدقت لي زوينة هاد المراية والله القسم البنات، اللوح ديالها خطير زوينة بزاف. صافي هنايا مسحت هكا مسحت المراية كاملة، كلشي مسحته، وبديت كنرتب بالحاجة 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 الرويحات اللي عندي كنرتبهم داكشي اللي هادوك الروايح كاملين ديال اوريفلام البنات صراحة عندهم رويحات زوينين. صافي كي قلت لكم ومسحت الدجاج بهذاك الماء ديال الدجاج، انا ما كيخطانيش الدجاج، واخا غير ردوا البال الدجاج الا مسحتيه بالماء راه تخاف هكا تخسر لك الدجاجة، فهمتوني؟ وكنمسح في الاول مسحت بداك الصفر هذا كنمسح به، والساعة كيعطيني الخمله حتى هو. صافي وانا نحيدو مشيت جبت ال papier cuisine هو اللي وليت كنمسح به، يلا ما كيعطينيش داك اش كيقولوا ليه بحال الخمله. دابا هذاك الصفر داك اللي كنمسح به، انا كنمسح وكنلقى الخمله من صافي وانا نحيدو. درتو للجاجه للمرايه لقيت الخمله غادي نحيدو، درت ال papier، داك ال papier cuisine صافي هو اللي وليت مسحت به الجاجه وصافي. المهم نخليكم ندير لكم شوية الموسيقى ترجع لكم نكمل لكم الهضرة. كتبت بدمعي هذا الجواب، خسارة فيك مدادي، كنت عز لي من الحباب، صبحتي اليوم عذابي، عطيتك كل شي وما كفى، دفنتي روحي وفؤادي، يا الكويني بالجفا يخرجوا فيك جوادي. كتبت بدمعي هذا الجواب، خسارة فيك مدادي، كنت عز لي من الحباب، صبحتي اليوم عذابي، ياك وعدتي بالوفا، هديتك روحي وفؤادي، فين تلقى في حالي صفا من نبع الهادي. وعلاش يا قلبي شافك نوم وبقيت نونس نجوم، ورضيت إذا جات الموت تهنيني من عذاب الكون. الله ربي سيدي وصبرني على النوى، الله ربي سيدي يا سعد اللي ما هو، الله ربي سيدي احتجفوني دمعة خوا، كي ندير سيدي ربي نتنفس هي الهوى. كانت الدنيا يا منفى، كنتي أرضي وبلادي، قالوا الريح لي عاصفة صابو غتنهادي، دابا زينك ينطفى تبقى غير مجادي، يزورني كل عاشق وفا يبكي لي على شبابي. كانت الدنيا يا منفى، وكنتي أرضي وبلادي، قالوا الريح لي عاصفة صابو غتنهادي، دابا زينك ينطفى وتبقى غير مجادي، يزورني كل عاشق وفا يبكي لي على شبابي. وعلاش يا قلبي شافك النوم وبقيت نحسب في النجوم، ورضيت إذا جات الموت تهنيني من عذاب الكون، تهنيني من الحبيب اللي خون. الله ربي سيدي وصبرني على النوى، الله ربي سيدي يا سعد اللي ما هو، الله ربي سيدي احتجفوني دمعة خوا، كي ندير سيدي ربي نتنفس هي الهوى. الله ربي سيدي وصبرني على النوى، الله ربي سيدي يا سعد اللي ما هو، الله ربي سيدي احتجفوني دمعة خوا، كي ندير سيدي ربي نتنفس هي الهوى. ايوا صافي البنات، ها نتوما قاديت كلشي ناضي، كلشي هو هذاك. عرفتي كنلقى واحد الراحة يا البنات. هنا دايرة حاطه هاد اللعيبة دايرة فيها les accessoires، هذه حتى هي درت فيها les bracelets ديالي. المهم الرويحات فين حاطاهم هنايا. هذه بغيت نوريكم هاد éclat صدقت لي زوينة بزاف. خديت منها جوج انا، باقا وحده راه كاع ما حليتها، هي هذه بكرتونه ديالها. خديت هذه حتى هي Love Potion، خديت منها جوج صافي. وهاد المجر حتى هو يا مقاده فيه داكشي اللي كان. المهم هاد الزيت تا هو صدق لي زوين، كنديرو لشعري خطير تا هوايا، هيريكس صافي. وهادي المهم داكشي اللي كيخصني حاطه بوحديتو هنايا، ما دايرة ما حديتش ما مطقلاش بزاف على المجر صافي. هادشي اللي كاين. دزت البيت ديالي يحيى تا هوايا. قلت غادي حيتاش عرفتي راه حالت هذوك الدجاجات اللي كاينين حالتهم، حيتاش قلت لكم تقاد ليا الماء ديال الدجاج ما قدرتش نمسحو بالماء ولا هكا، فهمتوني؟ خفت الدجاج لا يخسر ولا شي حاجة. صافي درت ليه داك ال papier ديال ال cuisine، داك الورق ديال المطبخ، صافي ومسحته. عاد فاش كتحسي به راه تمسح، صافي بقيت كنمسح فيه نمسح فيه حتى ولا كيبري. صافي ومن بعد دزت على هذا، دزت على حتى الماريو الاخر ديالي، راكم عارفين هذا فيه هي شوية، هما الماريوات زوينين. حاجة وحده نصح اي وحده ما تاخذش الماريو فيه الجاج، لان ضروري خاصك تبقاي تمسحي كل نهار، خاص كل نهار تمسحي اختي الجاج، كل نهار اختي على وعدك وسعدك. حاليا انايا كل نهار خاصني نمسح الدجاج باش وانا يعدو يكون الدجاج حالته حاله، والله القسم البنات كيجيني بشي شكل ما عرفتش، كي كنحس براسي عليا الغمة، خاص ضروري داك الدجاج يتمسح باش يبقى هو هذاك. صافي كما كتشوفوا انا ديك النهار راه سست البيت ديال يحيى، ولكن ما يعني ما درتش ما كملتوش، يعني بالنسبة للدجاج وداكشي ما مسحت لا دجاج لا حتى شي حاجة. قلت انا تناخذ الماء ديال الدجاج ونمسح بيه، حيتاش كنت واحد المرة درت غلط، كنت كنمسح الدجاج داك المراية الاولى اللي كانت عندي ديك الكحله، كنت كنمسحها بالماء، فهمتوني؟ الماء والخل، وخرجت عليها بحال طبعات بالكحوليه، صافي خرجت عليها. صافي وليت كناخذ هاد الماء، والله الرحمة هاد الماء ديال الدجاج خطير، كيخلي واحد اللمعان زوين في المراية.